مرحبا للجميع، الله يعطيكم العافية جميعا. رح أحكي اليوم عن مصطلح نحن بنسميه الهبد بوسائل الإعلام، هو نشر المعلومات الغلط أو الأخبار المزيفة. بعصرنا هلا نحن عايشين فيه وسائل التواصل الاجتماعي منتشرة كتير، وصار كل الناس صاروا صحفيين وكلهم صاروا ناشرين. أي حد عنده صفحة فيسبوك أو بحط الموبايل هيك وبسجل فيديو صار يعتبر حاله صحفي، وصار يعتبر حاله إعلامي، وصار ينشر معلومات. وكتير هاي معلومات عم تكون أخبار غير حقيقية، أخبار كاذبة وأخبار مضرة، أخبار مضللة تعملنا مشكلة. هلا شو خطورة هاي الأخبار؟ كيف لازم نكون نحن مسؤولين عن الكلمة اللي عم نحكيها؟ فهذا اللي بدي أحكي فيه بهذا الفيديو اليوم. هذا بنسميه نحن الهبد بالإعلام تبعنا نحن كصحفيين، كنوع من السخرية. هو نشر معلومات خطأ غير حقيقية، وبتسبب يعني بتعمل حملات تخوين، تشكيك، ممكن بعض الأحيان تسبب جرائم حقيقية. يعني ممكن ناس تنقتل وتموت من وراء هاي الأخبار اللي عم ننشر، الأخبار الكاذبة. هي ما معلومات بس معلومات مضللة، هي بتسبب دمار لحياة بني آدم أو حياة مجموعة من البشر. مثلا بمينمار انتشر خبر أنه الروهينجا يهاجمون البوذيين، فصار العكس، وصار البوذيين يعملوا مذابح بالرهونجيين. بسوريا من كام يوم السيدة ميساء، من فترة قريبة سيدة ميساء قباني بأمريكا نشرت خبر على اليوتيوب عم تحكي فيه انه الفنان جمال سليمان شكل مجموعة من الاشخاص منظمة علوية وعم يتواصلوا مع الكونغرس لانه ما ترفع العقوبات، انه هيئة تحرير الشام تم منظمة ارهابية بنظرهم، وبالتالي ما بترتفع العقوبات، وانه هو عم يسعى لحتى تستمر العقوبات على سوريا. فورا اللي قالته السيدة ميساء تحول لقضية رأي عام، وانتشر الخبر كانتشار النار بالهشيم مثل ما بنحكى، وصاروا الناس يهاجموا، وصار في حملة عاكسي. ناس طلعوا لا نحن بنعرف أستاذ جمال، نعرف وطنيته، وأنا شخصيا بعرف وطنيته، وبعرف إنه هو أبعد ما يكون عن الطائفية. فسببت حرب طاحنة على الفيسبوك، شوهت سمعة هذا الإنسان الوطني، وحتى ممكن تعمل احتقان أهلي بسوريا. فيما بعد طلعت حكت بفيديو تاني انه لا هاي المعلومة غلط، وانا كنت عم انشر، عم اتساءل، انا ما كنت عم اتهمه انه هو كذا. هلا هي بصيغة نشرته هي عم تحكي انه انا معلومي كذا كذا كذا، ما قالت عم اسأل. هلا لما بتكون عم تسأل فيها تتصل فينا بتتصل تسأل. أما تنشر الخبر هيك على وسائل التواصل الاجتماعي من خلال فيديو على اليوتيوب عم تقول والله فلان أستاذ جمال سليمان الفنان المعروف شارك بمنظمة اسمها علويين، هو مجموعة من الأشخاص، وعم يتواصل مع أعضاء الكونغرس لحتى ما ترفع العقوبات على سوريا، فهذا اسمه خبر مضلل وخبر كذب. هي عم تعتمد إنه شافت صورة، فهي رجعت عم تقول بعدين انه لا انا عم اسال، انا شفت صوره فانا طلعت عم اسال. ما هيك بيكون السؤال، ما بننشر خبر ما مزبوط، خبر كذب وبعدين بنقول والله كنا عم نسال. الفيديو تبعي واضح وموجود، كان حديثها اتهام مباشر للاستاذ جمال سليمان. الكلام واضح، اتهمته انه هو بيشتغل بمنظمه علويه، وهذا تشويه لسمعه شخص وطني. لو كان الاستاذ جمال سليمان عايش بسوريا كان ممكن تكون حياته مهددة بالخطر بسبب نشر هذا الفيديو أو هاي المعلومة من شخص عنده مصداقية قدام الجمهور. هو ميساء قباني ما شخصية عادية، هي نائبة رئيس منظمة مهمة بأمريكا. لو كانت عم تبحث عن الحقيقة كان فينا تتصل بالأستاذ جمال وتسأله أنت عضو بهاي المنظمة العلوية، أنت فعلا ما بدك تنشر العقوبات عن سوريا، هذا الأمر بده يضر بسوريا. يعني كانت سألت. واحد تاني بيطلع على اليوتيوب بيحكي شروي غروي وسياسي معروف على اساس انه معلوماته صحيحه، والله اليوم انا حكيت مع الامريكان، والله حكيت بعت للاسرائيليين قلت لك ما بصير هيك يا جماعه، والله العظيم ما بصير هيك. وتقولوا والله كان امبارح عم يلعب تريكس مع ترامب وخسروا
خسروا صوت الفطاير لحتى هالموني، لانه والله بيتصلوا فيه الامريكان بيخبروه شو القرارات الخطيره اللي هن عم بدهم يتخذوها. للاسف هيك خطاب ما بيخضع الا السذج، لكن هذا الخطاب بيساهم بتضليل الراي العام بشكل كبير، ومشان كام لايك كام مشاهده زياده يعملوهم على قناتهم على اليوتيوب او على صفحتهم على الفيسبوك. يا جماعه خلونا ننتبه يا اخواتي النشطاء، يا اخواتي الناشطات، خلينا ننتبه انه وسائل الاعلام على وسائل التواصل الاجتماعي، التيكتوريين، الفيسبوكيين، اليوتيوبريين، الخبر اداه خطيره. وقت لما تنشر خبر ممكن الهبد يتسبب بقتل ناس ابرياء، شغله ما لعبه. اذا ما عندك معلومه متاكد منها ما بصير تنشرها. وحتى لما بدك تنشر معلومه بدك تعرف اذا نشرت هذا الخبر شو بيفيد، شو بيقدم، ممكن يسبب مشاكل لا ممكن يسبب مشاكل. نتخيل انا هون عايشين احنا بهولندا او اي حد سوري عايش بدوله اوروبيه وشخص سوري عمل جريمه وانتشرت الاخبار بصحافي تبعت هذا البلد انه سوري عمل هاي الجريمه، قديش رح تزيد الكراهيه وقديش رح يزيد الاحتقان على السوريين الموجودين بهذا البلد. انت ما رح تطلع تسبوا لهذا السوري او رح تسب هاي الجريده وتقول ليش جابت سيرتنا. شو بيأثر إن هذا مجرم؟ شو بيأثر إن كان سوري ولا كان غير سوري؟ طالما هي جريمة وما له علاقة، يعني الخبر ما له علاقة إنه هذا جنسيته بالخبر، يعني ما له علاقة بجنسيته، فخلص بتقول صارت جريمة وانقتل فيها أو صارت كذا كذا. لشو لا تحط خبر إنه هذا سوري؟ فهذا نوع من التحريض على اللاجئين. فأنت هيك بدك تقيسها، لما بدك تنشر خبر بدك تشوف ليش بدك تنشر هذا الخبر. أخبار كاذبة ممكن تعمل أسوأ. أنا مثلا بقول والله فلان كان مخبر، بعدين ممكن ينقتل هذا الشخص. بتقول فلان كان عميل للنظام، هذا الشخص ممكن ينذبحوه. عندك معلومة واثق منها متأكد منها بتروح على الأمن العام أو على النيابة، بتروح على القضاء تشتكي بالنيابة العامة إنه هذا هيك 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 وعندي معلومات. يا جماعة نشر الخبر الغلط ممكن يسبب بلاوي، بسبب أعمال عنف طائفية وعرقية، يعني ما نشغلي بهالبساطة هاي. انتوا ليش بدكم تسببوا بضرر للبلد؟ ليش بدكم تسببوا بضرر للشعب؟ ليش بدكم تزيدوا الأعباء والمصايب فوق راس الحكومة والرئيس؟ ما بكفيهم اللي فيهم هني؟ لسه بدكم تزيدوا عليهم كمان بلا فوق بلاهم؟ بدكم تنشروا أخبار غير حقيقية تعمل بلبلة وتعمل فوضى بالشارع ويمكن تتسبب باقتتال. وليش بدكم تطلع الحكومة والسلطة الانتقالية إنه هدول ما خرجوا يديروا بلد قدام الرأي العام الدولي، قدام الدول العالم، قدام الحكومات، إنه هدول ما قادرين يديروا البلد؟ ليش عم تسببوا لهم بهذا الإحراج؟ لا، وفوق ازدواجية المعايير. لما كان بشار كانت العقوبات، يا جماعة هي العقوبات ما بتأثر على الشعب، هي العقوبات بس بتأثر على بشار. الآن لا، هي العقوبات بتأثر على الشعب وبتمنع دوران العجلة الاقتصادية، فلازم تنشال. هاي العقوبات موجودة كنهج، في أسباب، في معايير لحتى تنشال. الشغلة ما بإيدك ولا بإيدي ولا بإيد الحكومة، الشغلة بإيد المعايير. يعني ما تتخيل انك انت والله تروح تحكي مع الكونغرس او تحكي مع الحكومة الامريكية وهدول تعتبرهم اولاد صغار او عم يلعبوا، او والله بدك تروح. يا جماعة ترى لا تشيلوا لنا العقوبات، هدول ارهابيين، وهدول ايه برافو على عيونك، نحن خرطوش فردك ما راح نشيل العقوبات. بيجي واحد تاني بروح والله لازم تشيلوهم، هدول العقوبات بس على بشار، وهلا راح بشار لازم تشيلوا العقوبات. ايه لعيونك معلم بكره بنشيلهم. يا جماعه هاي دول عندها معايير، بناء على هالمعايير هاي تشتغل. نحن كلما حققنا هاي المعايير ونجحنا بتحقيقها كلما رفعت العقوبات عنينا اسرع. اذا الموضوع مرتبط بادائنا بعملنا، ايضا ما بس بالحكومه، مرتبط فيك انت. لما انت بتروح تعمل مجازر بالساحل وكلياتنا شفنا الفيديوهات، شفنا الاجرام اللي عم يصير وبتنتشر هاي الفيديوهات، انت متخيل انه الدول هيك رح تسكت؟ متخيل ان انت ما رح تحرج الحكومه وما رح تحرج الرئيس؟ اذا الرئيس والحكومه والجيش عاطينك تعليمات محدده، انت رايح تقاتل فلول النظام عم قاتلك، ليش عم تقتل شخص مدني ما حامل سلاح وتصوره وتنشر الفيديو؟ يعني حتى لو ما صورت، حتى لو ما نشرت، ما راح ابين انه في ناس ماتت. وين هاي؟ وبالاخير بتقول والله انا المريخ هو السبب، مؤامره كونيه هي السبب،
او بيجي واحد بقول اقتله بس حط جنبه بارودي. ايه بهالبساطه نحن الدول والمنظمات الحقوقيه في هون نقطه حمراء، هنود نحن ما بنفهم شيء، نحن منغوليين ما بنفهم شيء يعني مثلا. والله عيب عليكم، الشغله ما بهي البساطه ولا بهذا المسخره اللي بتعملوها. انت عم تحرج الحكومه، عم تحرج رئيس، عم تضر الناس. المسؤوليه علينا وعلى السلطه الانتقاليه. كل ما رحنا باتجاه يعني انه نعتمد هي المعايير، كل ما ارتفعت العقوبات يعني انها اسرع. انت بتلتزم بالمعايير ترفع العقوبات عنك، ما بتلتزم بالمعايير العقوبات رح تصير. هاي الفوضى بسبب غياب المعايير المهنية للعمل الصحفي. بفيديو تاني رح احكي اكثر حول هاي الامور. استنوني ويا ريت تكتبوا لي رايكم بالتعليقات وتتابعوا القناة. شكرا كثير لكم.